محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونحمد الله تبارك وتعالى ونشكره أن بلغنا وإياكم شهر رمضان المبارك، هذا الشهر الكريم العظيم والموسم من مواسم الخيرات والبركات والنفحات، فلله الحمد والمنة. إن بلوغ شهر رمضان المبارك نعمة عظيمة ومنة جسيمة ينبغي أن نحمد الله تبارك وتعالى عليها وأن نشكره سبحانه، وذلك بإخلاص العمل لوجه الله عز وجل والقيام بما أوجب الله سبحانه وتعالى من أحكام ومسائل تخص الصيام. وهذه الفريضة العظيمة من حسن الصيام والمداومة على القيام، ومن تلاوة كتاب الله الكريم، ومن الصدقة والإحسان والأعمال الصالحة. إن موسم رمضان موسم عظيم مبارك تفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب النار وتصفد فيه الشياطين، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. ولذا فإنه يطيب لنا أن نهنئ المسلمين جميعا بحلول هذا الشهر المبارك، وأن نهنئ قيادة هذه البلاد المباركة والمسلمين جميعا بحلول هذه المواسم العظيمة، جعلها الله مواسم خير وبركة. فشهركم مبارك، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وجعلنا وإياكم ممن يصوم الشهر ويقوم إيمانا واحتسابا، وأن يكتبنا فيه من عتقائه من النار بمنه وكرمه. ومع شرف الزمان أيها الإخوة، نعيش في بيت الله الحرام شرف المكان، هذا المكان المعظم بيت الله الحرام، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. فينبغي علينا أن نعظم هذا المكان المبارك وهذا الحرم العظيم المقدس، وأن نرعى فيه الآداب الشرعية. هذا الحرم وهذه الكعبة وهذا البيت أسس على التوحيد، فينبغي أن نخلص الأعمال لله عز وجل. بيت الله الحرام مكان للعبادة، فينبغي للمسلمين جميعا ومن يهم هذا البيت أن يحرص على إخلاص العمل لوجه الله سبحانه، وأن يكون عمله على وفق هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك ينبغي أن نتفرغ للعبادة في هذا الحرم الشريف وهذا الموسم المنير، وأن نقبل على عبادة الله عز وجل، وأن نحرص كل الحرص على سلامة أنفسنا ومراعاة صحتنا وعدم المزاحمة وعدم إيذاء إخواننا المسلمين بالقول أو بالفعل. كذلك ينبغي اتباع التعليمات والتوجيهات من الجهات المعنية والتعاون مع رجال الأمن ومع القائمين على شؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي، ليتعاون الجميع على إنجاح هذا الموسم، ولنستفيد جميعا من هذه المواسم المباركة لتحقق في نفوسنا الأمن والإيمان والخير والوئام والبركات والخيرات والنفحات والسلام على العالمين أجمعين. كذلك ينبغي التفرغ للعبادة وعدم إشغال وقت المسلم بالتصوير أو بالهواتف المحمولة أو ما إلى ذلك من وسائل التواصل. ينبغي عليه أن يحرص على شغل وقته والحفاظ عليه بما يفيد وما يقربه إلى الله تبارك وتعالى. إن حرم الله الآمن آمن مطمئن، لا يجوز بأي حال من الأحوال أن يعرض أمنه وأمن قاصديه لأي نوع من أنواع الخطر. والخروج بالحرم إلى ظواهر سلبية لا تليق بأماكن العبادة ينبغي أن يحذره المسلم. احذروا أيها الإخوة التدافع والتزاحم عند الأبواب وفي المطاف وفي المسعى
وفي الممرات وغيرها تقيدوا بالتعليمات. إننا لنشيد بالوعي الكبير الذي يحصل من إخواننا مرتادي وقاصدي الحرم الشريف. فبارك الله فيكم جميعا وتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. كذلك ينبغي على المرأة المسلمة أن تحافظ في هذا الحرم على عفافها وحجابها وحشمتها وحيائها وعدم اختلاطها بالرجال، كما ينبغي خفض الصوت في هذا المكان المبارك وعدم رفع الصوت فيه بأي حال من الأحوال، لأنه مكان للعبادة، مكان للعبادة. كما ينبغي أيضا تفريغ صحن المطاف للطائفين لأنهم به أولى. قال الله عز وجل: وطهر بيتي للطائفين والمصلون وفقهم الله سيجدون في أجواء الحرم وساحاته وكل جنباته ولله الحمد والمنة وبواقاته متسعا للصلاة في أي جزء من أجزاء هذا الحرم المبارك. فينبغي علينا أن نتعاون وأن نحفظ أوقاتنا، كما ينبغي على مصطحبي الأطفال أن يوجهوهم ويعلموهم آداب الحرم فلا يشوشوا على المصلين بما يذهب خشوعهم. إن الواجب علينا التعاون على البر والتقوى، وأن يظهر هذا الموسم وهذا الحرم بالمظهر اللائق به كما أراده الله سبحانه وتعالى مباركا وهدى للعالمين. وليأخذ المسلمون من هذا الموسم في شرف الزمان والمكان دروسا عظيمة نيرة في تجديد الدولة وسلامة الصدور والقلوب والإقبال على الله عز وجل. نسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعل شهرنا شهرا مباركا، وأن يمن علينا وعليكم بالعتق من النار إنه جواد كريم، وأن يعيده على بلادنا وعلى ولاة أمرنا وعلى المسلمين جميعا، وهي تزخر بالخيرات والبركات والأمن والاطمئنان، وتكون محفوظة بحول الله من الآفات والشرور ومن كل مكروه. إن ربي جواد كريم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وغفر لنا ولوالدينا ولمن كانوا معنا في الأعوام السابقة ولم يتح لهم أن يدركوا هذا الشهر الكريم. ولهذا فإن بلوغ هذا الشهر الكريم من النعم العظيمة. ينبغي أن نستثمر أوقاتنا في الدعاء لأنفسنا ولإخواننا المسلمين ولبلادنا ولولاة أمرنا ولصلاح أحوال المسلمين وحقن دمائهم واجتماع كلمتهم وتوحيد صفوفهم وصلاح أحوالهم في كل مكان. تقبل الله منا ومنكم وجعل أعمالنا خالصة لوجهه صوابا على وفق سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.